صلوا عليه شافيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه. السلام البنات. قبل ما نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على وبارك على سيدنا محمد. اليوم راح نبدا معكم ندير معكم بريوشه محشيه بلاكريم باتيسير بكريمه الحلواني والزبيب. نروحوا للدوق نديروا المقادير تاع لا فارين باه نبداو نخدموا العجينه تاع البريوش. نبداو بكاس غير صباع، شوفوا ماهوش من كاس غير صباع اللي عندها ميزان توزن دير 240 غرام تاع 240 غرام تاع الحليب دافي، وغرفه كبيره مليئه معمره هكذا تاع خميره تاع الخبز، ونص كاس، شوفوا نص كاس سكر، نص كاس سكر. نخلطهم، نخلط هذوك المكونين تاع السكر والحليب دافي ومغرفه تاع الخميره. فوالا تندوبها. نزيد مع هذيك نص كاس زيت، نص كاس زيت. هاني زيت درتو كي نخلط مليح مليح. هاني هنا درت حبه بيض. حرارة الغرفة دائما تكون بيضة، حرارة الغرفة. نخلط كامل المكونات هادو كامل. نحكم حبة تاع القارص، نسكرفج حبة تاع القارص باش تجيني فيه هاد البريوش النكهة تاع القارص. غير الفوقاني برك ما تدخلوش في البشره هذيك البيضه. حنا نكهوه برك، اللي ما درتش لافاني هنا. فوالا خلطهم مليح. كي خلط كامل ندير الملح ديالي. هنا ندير نص مغرفه تاع قهوه صغيره. نبدا نضيف في لافارين هنايا وزنت رطل الفرينه 500 غرام. رطل الفرينه ندخلو تدريجيا غير بشويه. ندخل النص ومن بعد نكمل النص. نخلط هكذا النص الاول، من بعد نستعمل اليد يدي. فوالا هنا رطل الفرينه بصح كل فرينه كيفاها. دوك تشوفوا لاباط كيفاه الا زدت. نزيد النص الاخر اللي قاعد لي هنا. ندخل هاد لاباط تجي قطنيه تجي شابه. بريوش راكو تعرفوا بريوش. وهذه بالحاره فيها مكونات اخرين. ممكن نديرو السكر، نديرو الجنجلان، نديرو لا هذه ماشي هي، هذه نوتر ريسيت. نظن تعجبكم. نزيد نكمل هذيك شويه تاع لافارين اللي قعدت لي. هنا نستعمل يدي. فوالا
هي ما تنعجنش. هاكو شفتوا لاباط تاع البريوش تجي خفيفه ما تنعجنش، ما فيها الزبده، ما فيها غير الزيت وماشي بزاف، دونك سهله. مكونات كاين كامل عندنا في هنا. شوفوا ما نزيد ندير بان نسلك يديا ما والو، هكذا تجي تتلاصق. نتوما تقولوا ما نقدروش نفاسونيوها، مي غير تخمر تتفاسونيوها بيان. نسلك يديا فوالا. ندير شويه زيت، شويه برك، فوالا. شوفوني درت لها قطره زيت ونخليها تخمر واحد ساعه ونص حتى تشوفوها ضاعفت الحجم ديالها، طلعت شويه. نديهم بالزيت ما قدرتش فوالا. خلاص نسلك روحي نديرها بابي فين ما نخليش الهواء يدخلها، فوالا. نخليها تخمر وكي تظهر في الحجم تاعها دوك نوريكم. دونك انا نوجد لا كريم باتيسير هذه تخمر. انا نوجد لكم لا باتيسير تاعي ونولي لكم. فوالا من بعد ما خمرت لنا لاباط تاعنا، شوفوا كيفاه دار سي دوبلي دو فوليوم. بسم الله. فوالا فوالا. ندير البلون طرافاي تاعي بلا فارين ونحبطها. غنحبطها كامله. شوفوا كيف ولات خفيفه كي القطن. نحبطها هكذا غير بشويه، فوالا. شوفوها كيف راهي خفيفه. قلت لكم من بعد كي كانت تلاصق راكو شفتوها، بصح غير خمرت ولات سوب. شوفوا نديرها اون بول هكذا، فوالا. نديرها اون بول نفاريني لو بلون طرافاي تاعي ونحطها نغطيها دوك شويه برك باه نكسبليكي لكم واش درت. لا غارنيتور هنا استنى هنا درت لا كريم باتيسير درتها او سيترون. درت دوك نوريكم انا درتها بالعاني، خليتها به بردت شويه باه ما نغاول في الفيديو ما نطولش عليكم. هنا درت نص لتر حليب، 2 حبات ولاد الدجاج، 3 مغارف كبار معمرين سكر، و3 مغارف 2.5 مايزينا، ورشه ملح وشويه تاع لافاني. من بعد طيبتهم كامل. راكم تعرفوا كيفاش سخنت الحليب ب2 مغارف تاع السكر، حطيتو يسخن ما يغليش. ومن بعد حكمت هادوك 2 حبات ولاد الدجاج ودرت حبه كامله وصفار واحد، حكمتهم درتهم في ان بول مع السكر، غرفه تاع السكر اللي قعدت لي، و2.5 تاع المايزينا. خلطتهم مليح مليح. ومن بعد جبت هذاك الحليب الدافي عاود فرغته، خلطتهم مليح مليح حتى تحرحر كامل داك السكر، وعاود رديته فوق النار، نار قليله، تحركي حتى تولي لك ثقيله هكذا. كي طيبتها وطفيت كامل طفيت، عصرت حبه تاع قارص صفيته وزدت لها هذاك الجو تاع السيترون
ومن بعد خليتها بردت شويه، زدت لها من غرفه كبيره، كنتو فيها الزبده هنايا دايبه، زدت لها من غرفه كبيره تاع الزبده وخليتها بردت. ودوك راني نخلط فيها. تحبوا تضربوها بواسمو بالفوي الكتريك، انا لا ما كان نجبدو غير هكذا بواسمو بالفوي مانيوال هكذا تخدموها، لا تمشيكم في لاباط. وكنت عندي حفنه تاع الزبيب، شمختها كي قبل ما بديت توسمها، شللتو مليح، نقيتو بيان سور، شللت هذاك الزبيب، قطرتو ودرت له شويه مزهر، غطستو كامل، جلي طرومبي، درت له المزهر وخليته تشمخ ونتفخ في هذاك المزهر. ودوك فوالا هاني شوفوا هذيك، شوفوها كيفاه ولات. فوالا هاو المزهر، هاوليك الزبيب من بعد ما شمختو كامل في المزهر، نفختو في المزهر. ودوك هاوليك نستعملو، نخليه نستعملو، نحطهم هكذا بجهه، ونجيب هذيك لاباط تاعي. لو بلان طرافاي تاعي يكون اونفاريني، هاي اللي ريحت شويه مامها، ونحلها مستطيل، نحلها ريكتونغ، هاي خفيفه واش نقولكم. راكو تشوفوا المبشور تاع الليمون كيفاه يجي فيها، هي تعرفوا لا بريوش لازم يجي فيها هذاك الريحه تاع القارص ولا التينه اللي عندكم. ما تقيدوش، ما عندكمش القارص ديروا التينه لي زاغروم اللي يكونوا، المهم تكون فيها نكهه تاع القارص ولا التينه. لا بريوش لازم تجي هكذا، ما نحلوهاش رقيقه. شوفوا كيفاه راني شوفوا قلت لكم ما نحلوهاش رقيقه. شوفوا السمك، نحلوهاش رقيقه بزاف، ما نخلوهاش خشينه. هاني درت ان كاري هنا نيتالي هذيك كريمه الليمون، انا درتها لا كريم او سيترون، تمسحوا كامل السطح تاعها، تمسحوه السطح كامل. فوالا خدموا بالسياسه بناتي، تتعلموا وتولوا ديروا دي بريوش ما شاء الله. ما كاش يزاد معلم، ما كاش، كامل تعلمنا وكامل كنا ما نعرفوا والو، وتعلمنا ومازلنا نتعلموا، ومازلنا ما نعرفوا والو، وموا مازلني نتعلم. جامي تقولي روحك نعرف لا فوالا. هذاك الزبيب تحكميه، دردريه كامل على لا سيرفاس تاعك، وتكوني وجدتي امول مدور، ديري لو بابي دو كويسون لا يلصقلك، ولا المهم ديري لو بابي دو كويسون باش تقدري تردي لا بريوش تاعك بيان بالطبع. فوالا دوك نحكم اون غولات وندير دي بوند هكذا. فوالا نقطع هذيك العجينه كامل دي بوند مستويين، قد شي وحده رقيقه وحده ضيقه. فوالا راكو تشوفوا كامل العمليه، ما قطعت لكمش الفيديو. فوالا هنا نحكم لا كريم تاعي، نساوي مليح، نزقم هذه خاطر حنحيها هي الاولى فوقانيه، ونروليها راكو تشوفوا. فوالا ما تدمكوش، ما تزيروش لاباط هكذا، دمكو غير بالسياسه، غير بالعقل هكذا. فوالا
نكون عندي ان بلا نحطو باه نكمل العمليه. انا نظن ماكوش تشوفوا هنايا، نستناو ندور لكم هكذا. نستناو نحي برك لا بوند الثانيه. فوالا شوفوا حطيته في الوسط، ومن بعد نلم هذه نحي هذه. نتوما تستعنوا بلا فارين، ما تلولوهاش بزاف. معليش هكذا سيسوها هكذا، طلعوا هكذا بيديكم وسيسوها. هذاك الزبيب اللي يطيح لكم معليش. فوالا نزيد نستعن بالثالثه. نبدا مما شوفوا هنا لصقت لي، ما درتش لا فارين بزاف بصح معليش. دوك تشوفوا كيفاه نردها هكذا هكذا. فوالا دوك نخدمها كامله في التبسي. معليش 5 سنيوه باسكو السنيوه ما نقدروش نخدموا فيها هكذا. فوالا معليش هذاك الزبيب نعاود نردو ندخلو يطيح لكم هكذا. نزيد نكمل نسلكها باسكو نشوف ان شاء الله يصرى لكمش كيما صرا لينا. ما درتش لا فارين بزاف، لصقت لي شويه لا بات. نورمالمون ديروا لا فارين. فوالا فوالا هكذا. فوالا هاوليك الزبيب اللي طاح لي كامل، راني نردوه لكم. تقعد لي هذه الاخيره ما دارتش، ما تلصقتش كامل. نغسل يديا. شوفوا رفدتها، عاونت روحي ما نكذبش عليكم نقول لكم رفدتها وحدي هكذا. عاونت روحي بلا بيل شويه ودرتها في لومول هذا اللي تكونوا درتوا له القاعده تاعو بالبابي، بابي دو كويسون، وزدتوا له هادو على الاجناب باش يطلع لكم لا بريوش تقدروا تجيكم سهله. وزيدوا لها هكذا الزبيب اللي قعد لكم وخلوها. انا نخليها تخمر قد ما تجي فيها الزبيب تجي شابه باسكو هي البنه تاعها في لا كريم والزبيب. فوالا هنا عندي هذا تبسي تاع الميكرووند، ما نقدرش ندير لها سربيتها كامله ديريكت، نغطيها هكذا بهذا التبسي تاع الميكرووند ونزيد لها طرشونه ونخليها تزيد تضاعف الحجم ديالها، تزيد تخمر. كي تخمر نشعلها الكوشه تاعي 180 درجه، نسخنها تري بيان وندخلها. هي الطهي تاعها بين 30 حتى 35 دقيقه، بصح انا نديرها قريب تجي 15 مينوت 15 دقيقه ونعاود نردها ب 160 ونخلي لا بريوش تاعي طيب حتى تحمر ونوريها لكم في طبق تقديم ان شاء الله. بعد ماني طيبتها لا بريوش هذه طابت حمرتها شويه وبعد خرجتها. كل واحد واش حاب يدير لها. انا درت لها غير سكر كلاص، برك شبعتها بشويه سكر كلاص. ونقول لكم على كي درتها هكذاك حليتها. ما ديروش الغلطه اللي درتها انا، كي حليت لاباط ما درتش لا فارين اسي. دونك نتوما في البلان طرافاي تاعكم لازمكم تسابودريوها بيان لو بلان باش تبداو تحلوها. نوبليي با لا خاطر هي سون بات بريوشي، ماشي بات سابلي ولا بات هذيك اللي تم فيها الزبده، هذه ما فيهاش. دونك سكيفي تلصق كانت مخامره وكلش تلصق. على هذيك اللي رفدتها تمتم. ما نتوما ما نقول لكمش هكذاك رفدوها ديروها. راني حنقسمها معاكم. شوفوا هاي سخونه
نقسم معكم لا بريوش هذه تشوفوها الداخل كيفاش تجي. فوالا شوفوها كيفاش راكم تسمعوا فيها كيفاه كروستيونط من برا. شوفوها بلا كريم، شوفوها كيفاه جات. نحطها ونوريها لكم. شوفوها كيفاه طريه ولا كريم باتيسير. فوالا شوفوها كيفاش طابت الزبيبه والداخل لا كريم باتيسير. ان شاء الله نتمنى لكم تجربوا هذه الوصفه وجربوها وما تندموش. بنينه روعه هكذا. هايك هذه سخونه هنا وراني قسمتها، خلوها تبرد وتقسموها. ما تنساونيش بلي جام، تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء تاعكم، وان شاء الله نكون خفيفه عليكم في هذا الفيديو. والسلام ورحمه الله تعالى وبركاته.